حضرتك يا فندم. وأنا برجع للسؤال اللي سألته، وهذا يعني ما سألته عنه هو ما يجري على ألسنة الناس، اللي احنا تعودنا ان احنا طبعا نقول بنسمع طبعا. آثار رومانية وآثار يونانية وآثار بطلمية. اها فعلا فعلا. هي بتاعتهم ولا بتاعتنا؟ هي دي هي بتاعت نقطة مين؟ نقطة مهمة جدا مم. حضرتك أثرتها وعلمية، وهي نقطة بنسميها وعي فعلا. مم. وعي جمعي. ما ينفعش إن أنا أقول آثار يونانية، هي آثار مصرية. من العصر بترجع للعصر أو الفترة اليونانية نعم. أو الرومانية. مم. ليه يا فندم؟ لأن إذا كانت المبدع الذي أخرج هذه القطعة هو مصري، كان نعم كان في أيادي يونانية أو أيادي رومانية مساعدة، ولكن إذا كان المبدع الرئيسي هو مصري ومادة البنى مصرية، مم. فلماذا أقول آثار يونانية أو رومانية؟ ده هي آثار مصرية من العصر من العصر أو الفترة نعم. اليونانية والرومانية أو البيزنطية حتى. نعم. فده مهم جدا، فده مهم جدا اللي هو حتة الوعي. مم. إن كل الآثار اللي أنا عندي في بلدي هي آثار مصرية بحتة، نعم. ولكن بترجع إلى عصور مختلفة. آثار مصر في العصر الإسلامي، ودي عندنا حضرتك لما يعني حضراتكم حد منكم يروح فوق، أها. ايه الجمال والابداع والاتقان. الآثار الإسلامية هي جزء طبعا من الحضارة.